شو حافظه الاغاني اللي حافظه؟ حافظة الأغاني سعد المجرد. اعطيني شي حاجة سعد المجرد. في الحب الحب قلبي قبيح، ما ما نجيش ونطيح، صعيب يديني الريح. أنا مش في الحب الحب قلبي قبيح، ما نجيش ونطيح، صعيب يديني هذه الوليدة وصعب كبدا، مش أي وحدة ما يكونش سهل. هذه كيديروها في طيور الجنة هذه. لا، كتبوا على سعد مجرد. ها؟ كتبوا على سعد مجرد. Je suis dans le concert de Saad Lamjarred et je l'aime parce qu'il chante bien. C'est un Marocain. باغية واحد يكون دمه بارد، ساكن في مجامد، غلطي ما يدويش، تلعب عليها 10 ما يعودش الهدرة، يكون راجل مرا، لا لا بزاف على. Chante plus fort, comme à la maison. في باغية واحد يكون دمه بارد، ساكن خير ما يدويش، تلعب علينا 10 ما يعودش الهدرة، يكون راجل لا لا بزاف على قدويش. قولي لنا وش جيتي تشوفي اليوم؟ سعد المجرد. وش تقولي لنا وش عندنا على سعد المجرد تحبي؟ نحبه بزاف. ايه؟ نحب الأغنية تاعو. ايه، وش تقولي له سعد المجرد وش تشوفي؟ نقول له نحبك بزاف بزاف وندير لك un gros bisou. وش تغني له الاغنية تاعو؟ اه، انتي باغية واحد يكون دمه بارد، ساكت ديما جامد، تغلطي ما يدويش، تلعبي ليه 10 ما يعاودش الهدرة، يكون راجل مرا، لا لا بزاف على درويش. انتي باغية واحد واحد يكون دمه بارد بارد، ساكت ديما جامد، تغلطي ما يدويش، لا باليه 10. راكي حاطه غير انت باغية واحد؟ لا لا. واش راكي حاطه ثاني سعد؟ مال حبيبي مالو. غني لي مال حبيبي مالو ثاني. مال حبيبي مالو، قولوا لي واش جرالو، البارح كان يبغيني واليوم تغير حاله، كان فيا ديما يسول وغيابه عليا طول، كان شي في حد في بالو والله عليك ما نعاونو. كان هو ثاني notre chanson كي حافظه هذا ما كان. إيه خلاص، قولي لنا كلمة كي حابة سعد المجرد يسمعها في هذا الفيديو من بعد يشوفها سعد المجرد، واش تقولي له؟ نقول له بلي نحبك بزاف بزاف و bon voyage كي تروح. وتقولي له كي حب سعد المجرد يغني اغاني الاطفال؟ اه. قولي له. بليش. ديري. موا.